بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو
عليه توكلت وهو رب العرش حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.